بسم الله. زيد زيد زيد. تي وين التبسيمة الملاحة؟ شتي الكاسة كي تزيد له يسيح، وكي يسيح تزلق فيه وتطيح. كيما المشاكل كي تزيد الهموم، المشاكل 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 المشاكل، يجي نهار وين تزلق وتطيح ما تعودش قادر وين تهز روحك. يعني الناجح من كل مشكلة يلقى حل، بصح الفاشل من كل مشكلة يدير مشاكل. لازمك تلقى حل لكل مشكلة، فهمتي؟ 9 تخلاها على ربي، حسبي الله ونعم الوكيل، سيبها لربي سبحانه، فهمتي؟ بصح ما تزيدلوش الكاس هذاك parce que يسيح، وكي يسيح واش يصرى؟ اولا انت استنزفتي، انت كفرختي صاي، وليتي كيما نقولوا قرعه فارغة. هذا مثال بسيطة، انت اكوليتي قرعه فارغة، فرختي صاي، فهمتي الحكاية؟ يعني تعبتي، فشلتي، parce que ما قعدتيش مع كل مشكلة وحاسبتي نفسك بلي المشكلة ديك ويحلها ربي، ما قعدتيش وقلتي بلي اني قادر عليها، قادر عليها. اخزر ما مليح، سمعتي؟ وتبسم وكون courage، قادر عليها المشكلة ديك تقدر تحلها. ما تزيدلوش الكاس هذاك باه ما يسيحش وتزلق وتطيح فيه، وكي تطيح وانفض الغبار ووقف، قادر عليها. والقرعه دي كي تفرغ زيد عمرها، باش تعمرها بغذاء الروح، سمعتي؟ بربي سبحانه، فهمتي؟ قولوا لا حول ولا قوة إلا بك. خلقنا ضعاف ربي سبحانه، خلقنا ناقصين، باه كل ما نضعف نروحوا له. وكل ما تحكي مع روحك لداخله اضرب صدرك وقول اني قادر عليها، اني قوي انا، parce que عندي رب قاعد يسمع فيا، اني قوي اللي خلقني ما يضيعنيش، اني قوي. مشاكل هذيك الله اكبر من مشاكل هذيك، اكبر من كلش. كاين deuxième مثال، وشي هو مهدي؟ وشي هو الكاس هذا اللي عمرتيه انت وساح وطيحك؟ كاين ناس ياسر كيما تزيد لهم تزيد لهم تزيد لهم، تعمر لهم، تتهلا فيهم، تكون معاهم bien، تمد لهم دراهمك، تمد لهم الطاقة تاعك، تسمعهم، توقف معاهم كذا. اليوم وغدوه كي يتعمروا يسيحوا، يسيحوا ياسر، فهمتي؟ يعودوا يتفخروا فيك انت. الا كاين ناس عباد صالحين ربي خلقهم يفهموا قيمة الحاجة ديك ويزيدوا يقويوك، وكاين ناس يزلقوك وتطيح، يكسروك كامل، توش قادر تهز النفس هذاك. ما تستنزفش طاقتك عجل الناس، خلي كمية ما ليك انت، خلي كمية ليك انت، خلي كمية دراهم ليك انت. روح انت واخرج انت وروحك، اقعد مع روحك، قصر مع روحك، دها البحر، احكي معاها كذا، نحي العبالة، البس الحاجة اللي تحبها، اركب في الحاجة اللي تحبها، وكل الحاجة اللي تحبها. ما تبقاش تمد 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 تمد، تلقى روحك من بعد واحد ما يجي يمد لك à part ربي سبحانه. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. لازم لك تتبدل، نحاها العقلية دي، فهمتي؟ والطيبه غابه مع ناس، كاين ناس تولي معاهم غابه. الطيبة مع الناس اللي تفهم الكرهه، فهمتي؟ وكي تطيح من مشاكلك وتزلق فيهم كون قوي وزيد وقف، وما تعطيهمش اكثر من قيمتهم، خليهم في الحد هذا. ومن بعد كل يوم سيح مشكل ودير حل، سيح مشكل ودير حل، حتى يجي نهار تدير الواقع كامل المعنى، تفرغ المشاكل كاملة وتبقى فارغة. وما كانش واحد فارغ من المشاكل، parce que الدنيا دي ما فيهاش سعادة. خلقنا في الاختبار. وش قال ربي سبحانه بس على الرسول صلى الله عليه وسلم؟ طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ما نزلش ربي عليك القرآن باه تشقى. اقرأ القرآن هذاك هو غذاء الروح، هذاك هو اللي يعمرك. هز يدك ربي وقول له راني تعبت درك يعمرك. وكون courage، كل ما تجيك مشكلة قل باللي لا يكلف الله نفسا الا وسعها. مادام موصل لي ربي المشكله، المشاكل القوية والحروب القوية يمدها ربي للناس القويان، parce que على بالو بلي قادر تتحملها. تحملها وكون courage، اللي جاي خير. وما تعطيش واحد اكثر من قيمته، او اليوم وغدوه وش يدير؟ يسيح عليك وطيح. والفيديو هذا وصلوا للناس، parce que كاين ناس ياسر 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 تحتاجه. Bon courage.